السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم حبايبي، ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير. Bon، اليوم جبت لكم la recette تاع هاد السلاطه، واحد السلاطه هايلة اسيتها وعجبتني وقلت خليني نبارطاجيها معكم. انا متاكدة بلي راح تعجبكم، présentable وبنينه وسهله، يعني واش نحكي لكم، واحد السلاطه fort. المكونات اللي نحتاجوها مكونات سهلة خلاص ومتوفره. اول حاجة طبعا المكون الاساسي في هذه السلطة هو الخيار برك، هذا ما كان. راح نجيبو حبه تاع خيار متوسطه الحجم، نقشروها، نغسلوها très bien ونجيو نبداو نخدمو فيها. نجيبو هذيك l'appareil اللي نستعملوها باه نقشرو بها، je sais pas كيفاه اسمها، l'essentiel، وتحكموا الحبة تاعكم تاع الخيار، تبداو هكا on dirait راكم تقشروا فيها من الفوق للتحت، يعني باه تنحيو منها هذوك الشرائح. طبعا هذوك الشرائح يكونوا ناعمين ويعني رقاق و en même temps يكونوا طوال، donc حاولوا ما تكسرهمش باه من بعد يتكلوا بال fourchette كيما سباغيتي، لانه اهم حاجة قبل le goût هو الشكل، كما يقولوا العين تاكل قبل الفم. Donc حابين هاد la salade تكون la forme تاعها بزاف présentable باه كتمدوها تقدموها في المناسبات تاعكم، حاجة vraiment classe et chic et simple، و le goût تاعها ما نحكي لكمش يهبل. كي تلحقوا لهنا حبسوا، c'est bon. هكا نكون ديت واش نحتاج من الحبة تاع الخيار. اللب هذا مانيش راح نستخدمه في هاد la salade. نزيدو كالمكون الثاني اساس البنه في هاد la salade واللي هو yaourt nature ولا الياورت طبيعي. انا هنا كنت درت علبة كاملة تاع الياغورت، نتوما من الافضل انكم ديروا غير نص يكفيكم. L'essentiel، حطيت هذاك الياغورت، زدت عليه رشه ملح، رشه فلفل اسود وعصره تاع ليمون و c'est bon. هذه هي المكونات اللي نحتاجها. كي كملت خلطتهم كامل مع بعضهم très bien، c'est bon. كيبقى لي غير نحطها في طبق التقديم، نزينها شوية ونقدمها. كيما قلت لكم ما كانش ابسط واسهل من هكا، يعني حاجة واو، vraiment عجبتني بزاف. والبنه البنه البنه ما نحكي لكمش، انا متاكدة كي تجربوها راح تعجبكم، يعني vraiment تهبل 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 وبسيطة وسهله، المكونات تاعها متوفرين، يعني ما تطلبش حاجة غالية ولا حاجة اللي ماشي كامل الناس تقدر عليها، يعني اي واحد يقدر يديرها. تقدموها في مناسباتكم، يعني احنا toujours عندنا واحد غير un genre تاع salade ديما نقدموه هكذا، donc تقدروا تشونجيو ديروا هاد la salade تاع المطاعم، حاجة vraiment classe و simple وبنينه. كي كملت خليتها واحد 5 دقائق هكاك قبل ما نحطها في طبق التقديم. من بعد حطيت عليها من الفوق هكا وريقات تاع نعناع وعصره تاع ليمون و c'est bon. كانت la salade تاعي واجدة كامل، اللي ذاقوها عجبتهم، وانا متاكدة بلي même نتوما كي تسيوها وتذوقوها راح تعجبكم بزاف. وهكا نكون وصلت la fin تاع la vidéo تاع نهار اليوم. نتمنى ان شاء الله تكون هاد la recette عجبتكم. اذا عجبتكم ما تنساوش ديروا like ولا j'aime la vidéo، بارطاجيوه مع صحاباتكم باه même هما يستفادوا، وخليوا لي اراءكم في les commentaires سواء سيتوها من قبل ولا. L'essentiel، واللي مش مشتركين في القناة اشتركوا باه يوصلكم كل ما هو جديد. ما بقى لي دوكا نقول لكم غير bye bye، ونلتقي ان شاء الله في فيديو اخر.